وكل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك. بس ما بتعرفوا انه باقي يوم واحد للعيد ونحن كثير متحمسين، بس الصراحة هذا العيد رح يكون غير لانه فيروس كورونا وقاعدين في البيت وما رح نطلع، عشان هيك مشان هيك رح اصلا هذا الشيء ما بيمنع ابدا انه ننبسط بالعيد ونعمل اجواء لنا في اليوم، فرحنا رح نعمل اجواء وتجهيزات واشياء كثير حلوة بالعيد، نتجمع مع اهلنا مع اخواتنا مع بعض. بس اليوم بما انه هيك بتعرفوا العيد، فرحنا غالبا احيانا بايام العيد او الاعياد فدائما بنتحنى، واليوم رحنا قررنا انه نقلب بيتنا لصالون، وبالصالون رح نتحنى بما انه ما في صالونات بالامارات متسكر كلها، عشان هيك رح نتحنى. okay so جبنا هاي ستيكرات الحنة هدول. okay انا هاي تبعيتي رح تكون، وانا هاي تبعيتي. okay وهون في عنا الحنة، رح نتحنى على ستيكرات وهيك اشياء ونشوف اخر شيء النتيجة، بما انه بالبيت رحنا قاعدين فرح نتحنى هيك بمناسبة العيد. وبس قبل ما نبدا الفيديو تعملوا like و share و subscribe و comment وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا نبدا، يلا نبدا. بس اول شيء هلا حاليا مين رح يحنينا؟ ماما رح تحنينا. فهلا اول شيء رح نفتح الستيكرات الحنة. يلا so انا اول شيء رح ابدا. انا لانه اصغر. ما حجر ورقة مقص، حجر مقص، حجر ورقة مقص. yes انا رح ابدا اول. okay غدا طلع انت ايد واحد بعدين انا ايد واحد. ما لا. okay so هاي هي الحنة اللي انا احطها. وهلا شوفي okay هدول هن، هلا لازم انه نقصصهم بالمقص ولازم نحطهم على بس ما عم تفتح. هذا فتحت. خلي الرسمة جنبك مشان نشوف وين راح نحط الستيكرات. شقت شقت. okay هاتي. بس انا بس عندي وحدة. ما بعرف. لا هاي وحدة وهاي وحدة. ايوه انت هيك تعالي، هلا لازم تعالي تقصقصهم كل وحدة. ما بعرف اقصقص. okay wait ولا شي، انت تبعتي غير عني. okay so هلا رح نقص الحنة. طب هلا رح نقص ونرجع لكم لانه الناس ما بتعرفوا بياخذوا وقت، فلازم نقصهم كل وحدة كل قطعة ونعلقهم على ايدينا او نلزقهم على ايدينا وبنرجع. وهلا مثل ما شفتوا انا لزقت ال sticker هون على ايدي وتعالين كمان لزقته، وعم هلا تاني عم تتحنى. انا المفروض غدا تبدا قبلي بس انا بدات لانه صار في مشكلة. المشكلة هي لأنه هاي ال sticker اللي جايبينه المفروض يكون لإيد أكبر، ما جايبين لقسم الأطفال، ال sticker للأطفال، فمشان هيك عم تهزوز كثير ومرة خربان. فهلا بدأنا تاني الأول، فلازم أنا استنى. أنا كل ما بتحرك بخاف يخرب. كان تبعيت أطول من تالين أنا أصلا عاد بحب القصار، وأنا تبعيت أحلى من تالين. أنا أحلى. أنا. وطبعا هلا لازم نحن نستنى، بس صراحة انه تتحنوا بالبيت شيء كمان كثير ممتع ومسلي. okay هاي خربت لانه لو تروحوا الصالونات لازم تستنوا كثير وقت، كثير وقت لانه وين ما يجي دورنا. اهلا اهلا في العيد. استكشفنا قبل شوي انه التصوير ابدا ما تالين كانت مبينة ايدها، فهلا شوفوا كيف تالين خلصت الايد الاولى. لا انا بالايد الثانية، وانا لازم هلا لازم استنى، مع انه المفروض كان دوري بس تالين اخذت دوري. انه انا عن جد انعست. اهلا اهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، اهلا اهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد. هي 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 هي. وتعالين نضل شوي بتخلص وبيجي دوري اخيرا. انا بس اعمل لي 3 اصابع. okay نضل الاصابع. أنا متحمسة يا العيد كتير، حتى أنا كتير. بالعيد رح نعمل لكم فعاليات كتير حلوة وفيديوهات كمان بتجنن. من راح يكون مقاطع تمثيلية، من راح يكون تحديات، من راح يكون أشياء هيك ممتعة ومسلية. أنا طالما وأنت متوه هيك جبتي إيدك لعندي، كانت هي الحنة هيك رح تيجي على إيدك. أنا دائما بالعيد أكيد ما راح يمر أي عيد وإلا خربت حنتي، دائما هيك يعني بصير خطأ بالحنة. هذيك المرة الحنة اجت على وجهها غنى هون. هذيك المرة لما كنت نايمة، okay، ظلت الحنة على ايدي وانا نمت، واجت الحنة كلها تطبعت على وجهي هون. صراحة ما عرفت كيف طلعت، كان شكلي عن جد محرج. انا كنت هيك حاطة ايدي الاثنين ونايمة وما غيرت. قعدت انا طبع الحنة هون كان على وجهي وطبع على ايدي الثانية، خربت كل الحنة. وحاليا انا عم شيل الشفافية اللي بتكون على الحنة الستيكرات، وتالين خلصت وهلا عم جفف ايدها. okay تالين اجت، يلا كملي. هون انا خلصت. بعدين تالين دي انا خلصت وانا هلا رح ابدا. so يلا انا راح اجفف الحنة، وهلا انا عم الحنة. أهلا أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، أهلا أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، هي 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 هي، أهلا أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، أهلا أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، هي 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 هي. العيد فرحة وأجمل فرحة، يا سلام. العيد فرحة وأجمل فرحة، تجمع شمل قريب وبعيد، سعدنا بيها بيخليها يا سلام. okay وهلا انا عم بحط الحنة، وحاليا ضل شوي بخلص الحنة وبس. الصراحة الحنة كتير عم تحرقني، ولسه كمان بدها تخيلوا وقت كتير كبير لتنشف، so خلونا نستنى. غنوا قولوا غنوا. بعد ما رح نخلص، بعد ما تنشف رح نشيلها ونغسل بالمي، وبعدين رح نحط عليها زيت، ندهن زيت لانه مشان تاخذ اللون، بيطلع لون اغمق وكثير حلو. بس اليوم اكيد ما رح يصير لونها حلو، حيضل لونها لون orange، فمشان هيك ابدا ما رح يطلع حلو. فبكره حنصور لكم فيديو على اليوتيوب وينزل. okay هذا الفيديو اليوم رح ننزله، بكره حصور لكم فيديو على اليوتيوب فرجيكم كيف رح يكون اللون. طبعا يكون فرق كثير كبير، اليوم رح يكون orange وبكره رح يكون لون بني. الصراحة إذا طلعت النتيجة حلوة رح أعتمدها، ودائما رح أصير أعمل بالبيت، لأنه أغلب الأوقات لما نعمل بالصالونات شو بصير قبل ليلة العيد أو قبل بيومين أو ثلاثة بتلاقوا زحمة كتير كتير عند الصالونات، يعني مستحيل ما تستنوا أكتر من 3 ساعات 4 ساعات رح تاخذوا وقت. أما إذا كنتوا بالصالونات okay صراحة هون حتى لو بتعملوه بالبيت رح تاخذوا وقت أقل، لأنه مو متعودين إيدكم هيك إنه تشتغلوا بسرعة، لأنه هنود والباكستاني لما يشتغلوا لكم صراحة الحنة كتير بتطلع حلوة وبيعملوا لكم شغل أسرع. فهون عم بستنى ايدي لتنشف، وتعالي هلا قدام المروحة مشان جفف ايدها، وانا كمان هلا رايحة لجفف ايدي ولازم استنى، وكتير متحمسة اشوف الشكل النهائي، ان شاء الله يزبط وما يخرب. وهلا لازم استنى. صراحة كتير محتارة اني احط حنة على ضافيري او احط مناكير، لانه الحنة صراحة احسن، بس انا ما بيعجبني الصراحة منظرها كتير. اما المناكير كل ما صلي so مضطرة اني لازم شيله وهيك، يعني ما بعرف شو راح اختار. بس صراحة منظر الحنة على الأظافر ما بحبه كتير. okay وهي هي شكل الحنة، لازم هلا استنى الصراحة. هلا الشكل ما بعرف كيف مبين عليكم، اكيد ما حلو. واخيرا خلصنا الحنة. هاي شكل الحنة. okay هاي هي حنتي انا اللي صارت غامقة اكثر من غنى. okay قولوا لي مين احلى، انا ولا تالين؟ اكيد انا. اكيد انا. وكمان شوفي لكم، وصراحة اخذت منا وقت كتير لبين ما جفت، وبعدين مسحناها وحطينا لها زيت، بس الحمد لله النتيجة طلعت كتير حلوة. النتيجة كتير طلعت حلوة وحبيتها انا حتى. okay وشو كمان فينا نقول لكم؟ صراحة نعسنا ورايحين تسحرنا كمان، وبعد ما تسحرنا صراحة هاد صار كان اخر يوم لنا بالسحور، اخر ما راح نتسحر. وان شاء الله بكره رح ينزل فيديو. شو هو تالين؟ الفيديو عن اول يوم إلا العيد. لا مو اول يوم إلا العيد، تجهيز تجهيزاتنا. تجهيزاتها للعيد قصدي. تجهيزات العيد والتكملة وهيك أشياء. وهلا صار فينا نقول لكم تصبحوا على خير. تصبحوا على خير. bye. bye.